هنايا درت les pâtes كتسلق في الماء والملحه وورقة سيدنا موسى. وفي لاطه ديال الفران فرشت هاد ورق الطبخ، درت عليه les nuggets هنايا عندي ديال الدجاج، وهنايا البطاطا مقطعه مربعات، درت ليها شوية الزيت الملحة والبزار. اللي بغى يقليها، اللي بغى يدخلها هكا في الفران. حتى les nuggets كاين اللي كيبغي يقليهم، انا غادي ندخل اليوم كلشي في الفران. غادي نصاوب دابا la sauce ديال pasticcio. غادي ندير فيها champignons، نديرو يتشحر هو الاول في زويته. champignons نديروه في واحد الكاسرونه ولا طاوه بحال هكا اللي غتصاوبوا فيها la sauce ديالكم. زدت ليه هنايا زيت البلدية والروميه، خلطتهم بجوج. اللي كيبغي الزبدة يقدر يدير الزبدة بلاصة الزيت. درت مليحة البزار، وغادي نزيد عليهم اكليل الجبل اللي هو ازير، ونديروه يتشحر. الا بغيتو تزيدوا حتى بصيله تشحروها مع هادشي ممكن، انا هنا ما غاديش نزيدها. غادي نزيد هنا معلقه ديال الطحين، ونحركوه مزيان. غادي نبداو كنزيدو دابا الحليب بشوية بشوية وحنا كنحركو. واخر حاجة فاش كتبغي تعقد لينا البيشاميل كنزيدو رشه ديال الزعتر، نزيدو شيدار، وعندي هنايا خليط ديال الفرomاج الاحمر والموتزاريلا. غادي نديرو طبقه من la sauce béchamel، نديرو les pâtes، نزيدو فوق منها طبقه ديال البيشاميل، بطاطا كما قلت لكم تقدروا تقليوها، انا درتها في الفران حتى هكا كتجي زوينة بزاف. ونديروا طبقه ديال النوغيتس. نغطيو هادشي ب la sauce ديالنا. نزيدو الفرomاج، عندي هنايا فرomاج الاحمر مخلط مع الموتزاريلا. وهذا ال pasticcio ديالنا كيجي بحال هكا، اللي بغى يديرو في الطويجنات تقليديين، اللي بغى يديرو بحال هكا، اللي بغى يديرو في لاطه كبيرة حجم عائلي. وال pasticcio من بعد ما تحمر في الفران.